السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لطلبة المرحلة الرابعة فالإلكترونيك قسم هندسة تقنيات الحاسوب كلية رافدين الجامعة، لكم سلسلة محاضرات العملي بمادة الكترونيات رقمية متقدمة. بالمحاضرة السابقة علمنا إنه شلون ننشئ بروجكت باستخدام برنامج كواتس، وصممنا الآند جيت، حطينا الانبوت، حصلنا الاوتبوت، وتأكدنا من عنده باستخدام simulation form. محاضرة اليوم إن شاء الله راح ننفذ الهالف أداة. دائرة الهالف أداة مثل ما موضحة بالشكل تو input ال A وال B وال output هو السم والكري. معادلة السم هي A XOR B، معادلة الكري هي A and B. التروث تيبل إلها موضح. الاوتبوت يكون بالنسبة للسم والكري يكون لوجيك 0 بلوجيك 0 إذا كان الانبوت لوجيك 0 بلوجيك 0. يكون اوتبوت للسم يكون لوجيك 1 إذا كان أحد الانبوت لوجيك 1 إن كان ال A أو ال B، فيكون فقط السم لوجيك 1 والكري لوجيك 0. ويكون الاوتبوت للكري 1 والسم 0 إذا كان تو الانبوت لوجيك 1 بلوجيك 1. خلي نصمم الدائرة. نصمم الدائرة باستخدام برنامج كواتس. بالبداية مثل ما شرحنا ديك المحاضرة يجب أن ننشئ بروجكت. نذهب على قائمة فايل، new كواتس بروجكت، ثم اوكي، بعدها نيكست. إذا تذكرون بالبداية نحدد وين موقع راح نخزن بيه البروجكت. مثلا نسميه هنا new folder lecture 2، العفو، select folder. بعدها نعطي اسم للبروجكت، مثلا اسم البروجكت نسميه lecture 2، نسميه half أداة، أي اسم، أو يعجبكم تسموه lecture 2، أي اسم. بس إذا تذكرون شباب مثل ما شرحنا ديش المحاضرة إنه اسم الانتيتي توب ديزاين ليفل انتيتي لازم يكون مشابه لاسم البروجكت. لهذا أنا مجرد ما كتبت اسم البروجكت اسم الانتيتي فايل صار مشابه لاسم البروجكت. بعدها نيكست. نختار الديفايس المستخدم عندنا، هذا الديفايس اللي هو يكون تسلسل خامس واحد السيريال نمبر مالته والموديل. بعدها فينيش. صار عندنا بروجكت اسمه lecture 2. بعد نذهب على قائمة فايل، أيضا نيو، بعدها بلوك دايجرام schematic فايل. طبعا أنا قبل لا أصمم أنا أتمنى من عندكم شباب إنه إحنا شرحنا طريقة التصميم أو ربط الدائرة ذيك المحاضرة. أتمنى قبل لا تشوفون الفيديو عندكم انتو الديزاين، هذا الديزاين أتمنى إنه تصمموه قبل لا تشوفون المحاضرة، وشوف شنو الأخطاء عندك بعد تكمل المحاضرة وتنفذ. أنا سأريد أسحب اللوجيك جيت اللي عندي. اللوجيك جيت اللي عندي اللي هي الاكس اور والاند. دبل كليك، هاي الاكس اور، اللوجيك جيت الثاني دبل كليك اللي هي اند. اذا تذكرون قلنا اند 2 اللي هي 2 تمثل لي 2 input. بعدها راح نحتاج بن تول اللي هي تمثل لي الانبوت والاوتبوت.
اني هنا عندي تو انبوت، الاي والبي. طبعا البنتور حيبقى وياي الا ادوس اسكيب، اضغط اسكيب من الكيبورد. اسحب الاوتبوت. هنا ايضا عندي تو اوتبوت، واحد للسام والثاني للكابي. اذا اسكيب اوصل، قلنا التوصيل هي دراج اند دروب. واوصل الاند. الان تاخذ من الاي، تاخذ من البي. طبعا هنا ماكو توصيل، توصيل هي هاي النود. هذا الاوتبوت، للسام بالكابي. هذا الديزاين مثل ما موجود، خليني اوضح لكم اياه. عفوا. هذا الديزاين حاولنا نصمم نفسه. هسه المطلوب من عندنا انه نسمي البن تول مالتنا الانبوت والاوتبوت. هاي الاي والبي، وهذا السم والكابي. اذا تذكرون نسوي نيم، هاي تكليك properties، هذا النيم، هاي الاي، هذا البي، هذا السام، هذا الكابي. الكابي اوت. بعد ما صممنا لازم اسوي اناليسيس عشان اتاكد من صحة الديزاين. هاي اناليسيس، هاي كومبايليشن راح نستفاد من عندها اذا كان عندي ديفايس مربوط على الحاسبة بدي انزل عليه البروجكت. هاي نشرحها ان شاء الله بالمحاضرات القادمة. سوي اناليسيس، حيطلب من عندي سيف البرنامج. هذا البلوك ديزاين مثل ما تذكرون، اسم الديزاين صار نفس اسم البروجكت اللي هو مشابه، يكون اسم الانتيتي اللي هو lecture 2 بدون ما انا احدد اسمه. سيف. successful. ما كملت الديزاين وتأكدت ان الديزاين صح، نذهب بقائمة فايل من جديد، نيو. بعدها حنختار university program اللي هي vector waveform. هذا اوكي. هسه هاي simulation waveform editor. راح اضيف النودات من edit، insert node or bus، قائمة edit، insert node or bus، بعدها node finder، بعدها list. هنا حيعرض لي النودات اللي هي الاي والبي الانبوت، والكاري والسام هي الاوتبوت. راح انقل النودات. اذا تتذكرون ذيك المحاضرة شباب احنا اختارينا نود ونقلناها. قلت لكم ممكن انه انقلها كلها copy all to selected node. راح ينقلها كلها. بعدها اقول له اعطي اوكي، ثم اوكي. انضافت النودات الاي والبي هي الانبوت، والكاري والسام هي الاوتبوت. طبعا اذا انت تريد ترتبها انه تصعد مثلا السام على الكاري، مجرد ما هم دراج اند دروب تسحبها للأعلى. هسه راح نعطي عندنا قيم للانبوت لكي نحصل الاوتبوت. شلون اذا كان هذيك محاضرة نعطي قيم للانبوت؟ اختار النود، بعد قلنا هاي قيم الانبوت. احنا تذكرون استخدمنا الكلوك، قلنا عم نحقق التروث تيبل. قلت اذا اول واحد اعطيه قيمة معينة لازم الثاني ضعف، او مو الا 10 نانو سكند. مثلا الاول راح اعطيه 20 نانو سكند، اوكي.
الثاني لازم انه يكون ضعف الاول. التايم كلوك مالته البيريود تايم لازم يكون ضعف الاول. اذا الاول اعطيناه 20 الثاني لازم يكون 40 نانو سكند. تمام. هسه انا حققت التروث تيبل اللي هو 0 0 0 1 1 0 1 1. قلت انا كنترول وسبيس من الكيبورد عم اسوي زوم ان. هذا التروث تيبل 0 0 0 1 1 0 1 1 وهكذا اعيد نفسه كل 40 نانو سكند. اذا اريد انفذ، اذا يكون التنفيذ قلنا منه من functional simulation مطلوب من عندنا سيف الويف فورم، بعد اعطي سيف complete successful. نلاحظ هذا الانبوت الاي والبي. الاي والبي هي تمثل الانبوت، والسم والكاري هي تمثل الاوتبوت. خلينا نشوف الانبوت. الانبوت هذا الاي وهذا البي. تمام. حيكون اذا كان الانبوت صفر بصفر لوجيك زيرو بلوجيك زيرو حيكون السم لوجيك زيرو والكاري لوجيك زيرو. قلنا السم يكون لوجيك 1 فقط اذا كان احد الانبوت لوجيك 1. بس نلاحظ احنا الاي هو لوجيك 1، اذا طلع السم لوجيك 1. ان كان البي لوجيك 1 والاي لوجيك 0 ايضا السم حيكون لوجيك 1. وش وقت يظهر عندنا الكاري 1 لوجيك 1؟ عندما يكون التو انبوت هي لوجيك 1. شوف الاي والبي هنا 1 ظهر الكاري 1 والسم 0. طبعا هاي باعتماد على التروث تيبل. لو نظهر التروث تيبل خلينا نصغر واجهة برنامج الوورد. هذا التروث تيبل. إذا كان الانبوت الاي والبي صفر بصفر هيكون السم صفر والكاري صفر. صفر بصفر السم صفر والكاري صفر. إذا كان أحد الانبوت واحد الاي أو البي حيكون السم واحد لوجيك 1 والكاري لوجيك 0. هسه هنا عندي أحد الانبوت الاي أو البي هي لوجيك 1. شوف السم طلع لوجيك 1 والكاري صفر، ويكون الكاري واحد فقط إذا كان الاي والبي واحد. هنا عندي الاي والبي واحد، إذن حيكون السم صفر والكاري اوت حيكون لوجيك 1. أتمنى تكون واضحة المحاضرة، وآسف على الإطالة وشكرا حسن الاستماع.